السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجة. ملي كان اول مره كيشوف فيديوهات ديالنا فمرحبا به، ما عليه الا الاشتراك ويفعل الاشعارات باش يوصلوا كل جديد. وندوزو الشروحات اللي طالما انتظرتوها ديال لو ديرني جور دان كونداني، ونشرحو من الشابيتر الاول للشابيتر الخامس. نبداو بالفصل الاول اللي هو كدور احداثه واحداث لي شابيتر اللي موراه في بيسيتر، اللي هو ان شاطو قديم اللي ولا حبس. Depuis 5 semaines, le prisonnier qui raconte le récit en utilisant le pronom personnel je, hanté par l'idée de mort. Le narrateur ديالنا اللي هو واحد السجين كيعاود الحكايه ديالو باستعمال البرونون بيرسونيل جو، كانه كيدير يعني تيموانياج على شنو كيدوز عليه، وهو مطارد بفكره الموت في السجن ديالو. Il est condamné à la peine de mort pour un crime qu'il ne mentionne pas. فهو محكوم عليه بالإعدام لواحد الجرم ما قالوش، يعني ما ذكروش في التيمونياج ديالو. دابا ندوزو الفصل الثاني chapitre 2. Son procès a eu en août dans une salle d'audience pleine de spectateurs, de magistrats et de gendarmes. فالمحاكمة ديالو داز في الصيف في شهر 8، وفي واحد لاصال كانت عامرة بالناس اللي كيتفرجوا القضاة يعني ولي جوندارم. En attendant que les juges prononcent la sentence, le personnage garde de l'espérance. L'avocat de défense qui arrive en retard se montre lui aussi confiant. ففي انتظار انهم يصدروا الحكم النهائي على لو بيرسوناج ديالنا، فهو باقي مآمن ان عنده حظوظ زعما انه يهرب من الحكم الاعدام ولا المؤبد. وحتى المحامي ديالو اللي جا معطل حتى هو كان باقي يعني عنده كيقول كاين حظوظ انه يهرب من الاعدام، يعني يهرب من الاعدام ويجي في المؤبد، يعني لي ترافو فورسي ولا الاعمال الشاقه. Mais au moment où le juge lit le verdict, le coupable est perclus d'effroi. Il sent la mort s'insinuer dans son âme. فالوقت اللي تنطق الحكم بالإعدام عليه يعني يحس براسو تشلل بالخوف، ويعني وبدا يحس بالموت بدا تدخل معه. ندوزو للشابيتر 3 الفصل الثالث. Ramené dans la cellule où il est redoyé par les gardes chiourmes, le personnage songe à sa situation et réfléchit à la mort. فملي جابوه للسيلول ديالو ردوه وحس براسو مهان من ديك لي غارد اللي كاينين الحراس، بدا كيفكر في هاد الوضعيه اللي ولا فيها، وبدا يعني يفكر في الموت. دوزو الشابيتر الرابع. De la voiture dans laquelle on le ramène du tribunal, le narrateur observe la prison de Bicêtre. C'est un édifice hideux et sordide. فمن العربة اللي جابوه بها من المحكمة باش يديوه للسجن دي بيساتر، كان كيشوفوهم هكا من على برا وكيوصفوه ان طونكو شاتو، يعني كيجيب له الشمئزاز وكيشوفوا قذر. شابيتر الخامس. Le condamné à mort s'est pourvu en cassation. Les premiers jours, les gardes le traitent avec politesse, mais il ne tarde pas à le maltraiter comme les autres détenus. يعني condamné à mort يعني المحكوم عليه اللي هو الناراتور ديالنا دفع القضيه ديالو زعما النقد على اساس ينقض ويستأنف وينقض الحكم النهائي بالإعدام. وفي الايام الاولى كانوا يعني الحراس كيتعاملوا معاه بواحد اللطافه، ابخي خلطوه منه من لي ديتوني ومن السجونين الاخرين، وبقاو حتى هما كيتعاملوا معاه يعني كيحتقروه بحال الناس الاخرين. Cependant, on lui donne de l'encre, des feuilles et une lampe. ولكن مالغري سا يعني عطاوه واحد يعني المداد والوراق باش يكتب، وواحد فانوس باش يشوف، يعني باش الا بغى يكتب حتى الظلام طول طون كاين في السيلول ديالو. Chaque dimanche, après la messe, le prisonnier a un moment de liberté. Il peut rencontrer les autres détenus
dans le préau de la prison. فكل حد من بعد يعني الصلاة ديال المسيحيين لا ميس كيقدر هو ياخذ واحد الوقت الحرية ديالو، كيتلاقى السجناء الاخرين كيتهاود معاهم شوية يعني في الساحة اللي كاينة في السجن. Ces derniers lui racontent leurs crimes et lui apprend à parler l'argot des criminels. كينتهزوا الفرصه انهم يحاولوا يعاودوا له شنو داروا والجرائم اللي ارتكبوا، وكيعلموه ديك اللغه ديال المحابسيه ديالهم باش يقدر يهضر بها مع المحابسيه الاخرين. كنتمنى ان هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. اسمحوا لي راه كنت شويه مروح عليها، صوتي مبدل. ما تنساوش لايك ولا ديسلايك لما عجبكمش، قولنا شنو ما عجبكمش في الكومونتير، بارطاجيو مع اصحابكم باش توصلهم المعلومه، وما تخلوش علينا يعني بلي كومونتير ديالكم. اللي اول مره يشترك ويفعل الاشعارات. الى لي شابيتر الجايين، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه.